أول شيء مساء الخير. أنا سعيدة إني موجودة اليوم بالاحتفالية. أكيد هذا النوع من الإيفنتس هن مهمين كتير كتير، وهن جزء من البزنس تبعنا، جزء من هاي الصناعة. هذا النوع من الاحتفاليات بيعلي المنافسة وبيحط الأعمال كلها على الطاولة، وهذا الحس التنافسي اللي بيصير دائما إيجابي، ودائما بيخلينا حتى نحن نشوف أصدقائنا النجوم العرب بالبلدان الثانية كمان شو عاملين، وبتكون فرصة كمان لحتى نلتقى مع بعض ونحتفل بالدراما كل سنة مع بعض، وبالرياض أكيد. يعني عم بكون كثير مبسوطة لما عم بيجي لهون، وحبيت المدينة كثير حقيقة. الصراحة محمس كتير لشوف أول شيء أصحابي كلهم، لأنه it's like we have an excuse to gather together. بكون كل واحد عنده سات وعم بيصور، فأوقات سنين بتمرق ما بنشوف بعض. وأكيد الأجواء الحلوة. It's a really nice festival. It's got really high standards international taste. I love it. I really enjoy myself وقت أجي لهون. Hi there, I'm Mike Sneesby. I'm the Chief Executive at NBC Group. How does it feel to be hosting such an amazing event? Look, it's the start of my television part of my media career was here in the Kingdom, and to come back after so many years and see the way that this industry has developed. Tonight is just a great example, a symbol of the way that the media landscape has evolved under the vision of His Royal Highness the Crown Prince. It's such a great symbol of ambition as well, and it's a great opportunity to celebrate the people who have built and continue to build the industry. Where do you see the future of Saudi entertainment heading to? أنا اليوم فول لوك باي إلي سعب، المصمم العالمي بس اللبناني اللي بنفتخر فيه. جولري باي نسولي، ميك اب باي نبيل مخول، هير باي جورج مندلا وجوني ماتا ستايلست. هلا جزاني قصة، لأنه عملت هيك مثل استفتاء على انستغرام بين جزانين من عند إلي، ونقوا الجمهور هيدا الإزاز، فاضطريت أحط الأغراض بقلبه. في بقلبه مراية صغيرة، بارفان صغيرة، تمر سعودي إذا جعت، وحمرة. أنا هيدي ثالث سنة بجوي أووردز، وصراحة كل سنة عم بكون مبهورة أكثر من سنة. بقول لا شو بعد في أشياء مخبية، ودايما في أشياء مخبية بجوي أووردز. تحية لهيئة الترفيه ولمعالي المستشار على هالتنظيم الرائع والمجهود، ولكل شخص أكيد تعب. أنا شخصيا بشكره على الدعوة، يعني شخصيا فعلا، يعني هيك من اسمي له شخصيا يعطيك ألف عافية، وإن شاء الله دايما متألقين إن شاء الله يا رب على طول. فنشوفكم ونشوف التواصل مع الإعلام والتواصل مع بين بعضنا الفنانين، هذا شيء كثير مهم، فهذا اللي ناطرينه.